49. اذا كما كتلاحظوا هاد لي كونت كاملين شنو هي الحاجه اللي فيهم يعني كومون، هو انه كاملين عندهم لو شيفر 9 النوف اون كاتريام بوزيسيون، كاملين عندهم هذا الرقم 9 اون كاتريام بوزيسيون. اذا هنا كاينه واحد لا كاركتيرستيك نتاع هاد لو تيب دو كونت. في هاد لي كونت، هاد النوع نتاع لي كونت اللي كيكون فيهم الرقم 9 في لا كاتريام بوزيسيون، هادي سي لا كاتريام بوزيسيون، ان كونت سوستراكتيف، هادو كيتسماو لي كونت سوستراكتيف، يعني كونت كينقص، يعني هو يعني كيجي باش ينقص. شنو غادي ينقص؟ كينقص من لو مونطون ولا من لا فالور نتاع لو كونت اللي جا منه، ولا من داك لو بوست اللي جا منه. باغ اكزومبل غناخد هاد لو كونت هذا ولا هاد لو بوست 711. 711 شنو فيه لي فونت دو مارشانديز. 711 لي فونت دو مارشانديز. اذا اون اونتربريز اللي كتبيع كدير لي فونت دو مارشانديز، ولكن في حالة ما اذا هاد لونتربريز كتبيع وفي نفس الوقت كتعطي دي ريدكسيون لي كليون تاعها، دوك لي ريدكسيون اللي عطات لي كليون تاعها غادي يجيو باش ينقصوا ليها من لو مونطون دو فونت. دونك غادي يجي باش ينقص لك من لو مونطون دو فونت. ولي فونت نورمالمون فين كيداروا لي فونت؟ هاد لي كونت دو برودوي. نورمالمون لي برودوي فاش كنجيو نسجلوهم كنديروهم في الكريدي، لي برودوي اون لي كريديت. ولكن هاد لي كونت هادو غابي غوميز ريستورن كنديروهم فين؟ في الديبي. اذا كنديروهم في الديبي. الا بغينا نفكروا في لو كونت شيماتيك غادي نلقاو بانه هاد لو كونت هذا اذا شنو كيدير؟ هاد لو كونت كينقص لينا من لي برودوي، من هاد لو برودوي مثلا فونت دو مارشانديز غابي غوميز ريستورن راه غادي ينقص لك من لي فونت دو مارشانديز. نفس الشيء بالنسبه لي كونت هادو، لي كونت غابي غوميز ريستورن اوبتونو. هاد لي كونت هادو راهم تابعين لو بوست نتاعهم، كل واحد تابع لو بوست نتاعو باش كيجيو هما باش كينقصوا لينا من هاد لا فالور نتاع هاد لو بوست. 611 مثلا اشا او فوندو دو مارشانديز، اون اونتربريز اللي كتشري دي مارشانديز كتسجلهم في هاد لو بوست 611 ولا في لو كونت 6111 اشا دونك كتزيد في لي زاشا. ولكن هاد لو كونت هذا كنسجلوه بلاتي، كنسجلو لي زاشا بعدا فين؟ ولا لي شارج كنسجلوهم في الديبي. وهاد لو كونت هذا 6119 كنجيو كنديروه في الكريدي باش كينقص لينا من لو مونطون دي زاشا. دونك انت الا شريتي واحد لا مارشانديز مثلا ب 10000 درهم وخديتي عليها اون غوميز مثلا ب 1000 درهم، اون سوبوز خديتي عليها اون غوميز ب 1000 درهم، دونك انت ما راكش شريتي 10000 درهم في الحقيقه، ولكن شريتي غير 9000 درهم نتاع لي مارشانديز، حيتاش 1000 درهم ما خلصتيهاش وانما كانت عندك اون ريدكسيون. دونك عليها كيجي لو برانسيپ دو كونطابيليزاسيون بحال هكذا. اذا قلت هادو سو سون لي كونت سوستراكتيف، واللي هما دي كونت qui ont un 9 en quatrième position et qui vient en diminution du compte duquel ils sont issus. يعني هذاك لو كونت منين جا ولا هذاك لو بوست منين جا هما كيديروا على داك لو بوست اون ديمينيسيون. ديما لي كونت اللي كيتسالاو بلو chiffre 9 en quatrième position كيتسماو لي كونت سوستراكتيف. و لو فونكسيونمون تاعهم، لو فونكسيونمون كيكون انفيرسي. لو فونكسيونمون كيكون انفيرسي. حنا كنعرفوا الا عقلتو في لو فونكسيونمون دي كونت في الدرس نتاع لو كونت كنا هضرنا بزاف في هذا الشيء وقلنا لي كونت. هنا نهضر على غير على لي شارج و لي برودوي. لي كونت دو شارج augmentent par le débit et diminuent du crédit. والعكس pour les produits augmentent par le crédit et diminuent de leur débit. داكوغ. ولكن هادو دابا هاد لي كونت هادو اللي كيكون عندهم 9 اون كاتريام بوزيسيون راه كيخدموا بالعكس. ها هما هادو دي برودوي، ولكن حنا شنو قلنا في لو برانسيپ؟ الفو لي ديبيتي، غادي نديروهم في الديبي. وهنا عاوتاني لي شارج هادو سو سون دي كونت دو شارج. لي شارج نورمالمون كيداروا بالديبي، ولكن هاد لي كونت هادو كيداروا في لو كريدي. Très bien, donc هذا هو لو برانسيپ دو كونطابيليزاسيون. هادو هما لي كونت ا يوتيليزي في لو كا ديال لي ريدكسيون كوميرسيال اور فاكتور دوا. يعني الا كانوا عندنا دي ريدكسيون كوميرسيال في لا فاكتور افوار خصنا ولا بد نستعملوا هاد لي كونت هادو. نشوفوا دابا لونجسترومون كيفاش غادي يدار.
chez le fournisseur Rachid ou chez le client Ahmed. بالنسبة la première écriture, l'écriture ou l'enregistrement de la facture DOA. بالنسبة l'enregistrement de la facture DOA راه غادي يكون بحال هكذا un enregistrement simple. كانت عندنا غير ان مونطون بروت ديال 16000 درهم، واحد لا تي في ب 3200 وواحد لو نيت ابيي ديال 19200. داكوغ. بالنسبه دابا شنو غادي نديرو؟ نشوفو بالنسبه لو فورنيسور رشيد اللي كان دار اون فونت، بالنسبه ليه هو راه كان دار اون فونت بشحال ب 16000 درهم. دابا شنو قلنا في لو برينسيپ دو كونطابيليزاسيون دي ريدكسيون كوميرسيال؟ اذا هنا شنو غادي نديرو؟ ما غاديش يبقى رشيد لو فورنيسور رشيد ما غاديش يبقى راه كيقول راني بعت 16000 درهم تاع لي مارشونديز، ولكن ما بقاش غادي يقول بحال هكذا ولكن راني بعت قل. اذا شنو خصنا نديرو نورمالمون؟ بحال الا غادي نديرو هاد لو كونط هذا فونت دو مارشونديز، ما غاديش يكون دابا في لو كريدي ولكن غنديروه دابا في الديبي باش نقصو من لي فونت. غير هو ما غاديش ناخدو هاد لو كونط فونت دو مارشونديز هذا كنديروه العكس نتاعو، يعني غنديروه في الديبي امتى؟ في لو كا ديال لو روتور دو مارشونديز. عاد دابا درنا روتور دو مارشونديز وهزينا هاد لو كونط فونت دو مارشونديز ودرناه في الديبي، ولكن دابا ما غاديش نديرو لو كونط فونت دو مارشونديز وديبي، وانما غنديرو لو كونط غابي غوميز ريستورن هو غابي غوميز ريستورن اكوردي بار لونتربريز. رابي remise ristourne accordé par l'entreprise 7119. يعني accordé par le fournisseur هذا رشيد، يعني هو عطى اون ريدكسيون ديال 800 درهم لو كليون تاعو. شنو غادي يبقى لنا مازال غادي نديرو؟ غادي ناخدو لي دو زوطخ كونط اللي هما ايطا تي في فاكتوري و لو كونط كليون، ولكن غادي ناخدوهم بواحد الطريقه يعني معكوسه. ايطا تي في فاكتوري اللي كنا درناها او كريدي دابا ا ديبيتي، و لو كونط كليون اللي كانت فيه اون كريونس ديال 19200 ولكن دابا غادي نديروه في الديبي بشحال بلو نيت ا ديدوير 960. ياك قلنا عاد دابا هذا رشيد غادي ينقص لو كليون تاعو 960 درهم من ديك لا كريونس اللي كانت عليه 19200 غادي ينقص له دابا غينقص له 960 درهم، وغادي يبقى واحد لو سولد. كنقول لكم الا بغينا نحسبو غادي خصنا نديرو لو كونط شيماتيك. دونك دابا غادي يكون عندنا لو ليبلي اللي هو فاكتور افوار نيميرو A20. نمشيو نشوفو دابا بالنسبه لو كليون احمد. هو كان دار اون اوبيراسيون داشا دو مارشانديز و لي زاشا كانوا دان مونطون دو 16000 درهم. لي زاشا نتاعو كانوا ب 16000 درهم، ولكن دابا غادي ياخد اون ريدكسيون. هادشي كيعني بانه هذيك لا ريدكسيون غتنقص له من لو مونطون دي زاشا. اذا خصنا نستعملو لو كونط اللي فيه لو كونط سوستراكتيف، le compte soustractif qui vient de diminuer le montant des achats de marchandises. هاد le compte soustractif, le compte soustractif غادي يكون هو rabais remise ristourne obtenu sur achat de marchandises. وراني دايرو هنا في le crédit، راني سبقت هنا بلي كونت crédité. غادي ناخد état TVA récupérable sur charge. عاد غادي يجي نرجع لو ديبي اللي فيه لو كونط فورنيسور اللي غادي نقلبو، غادي نرجعو دابا في الديبي باش نقص ديك لا ديت اللي كانت ب 19200 نقص عليها 960، وغادي يبقى فيها شحال في لو كونط شيماتيك لو سولد. غادي يبقى لينا واحد لو مونطون ليبلي فاكتور افوار نيميرو A20. اذا هنا قلنا لو مونطون دي زاشا دو مارشانديز كان ب 16000 درهم، 16000 درهم، ولكن دابا ما غاديش يبقى بداك لو مونطون حيت شنو غناخدو اون ريدكسيون اللي كتسجل في هذا لو كونط هذا. سي ان كونط سوستراكتيف 800 درهم، وغادي نقصو حتى لا تيفيا. حنا دابا جينا هنا باش كنقلبو حتى لي كونط دو تيفيا حيت كنقصوهم لا تيفيا ما تبقاش داك لو مونطون اللي كانت عليهم قبل. اذا هاد لي كونط كاملين
هاد لي كونت كاملين في هاد لي دو زيكريتور اللي درت عاد دابا نقدروا نديروا ليهم دي كونت شيماتيك باش نعرفوا لو سولد اللي كاين. لو سولد حيتاش حنا شنو درنا نقصنا فيهم كاملين سورتو هاد لي كونت. هذا لو كونت دو ديت فورنيسور ولا كريونس كليون حنا نقصنا من لي ديت ونقصنا من لا ديت فورنيسور ونقصنا من لا كريونس كليون. لا ميم شوز نقصنا هنا من لا تيفيا. اذا قلت باش نفهموا اكثر وباش نعرفوا لو سولد خصنا نديروا لو كونت شيماتيك. الوغ دابا غادي ندير اون ريكابيتولاسيون على هادشي اللي درنا حتى لدابا. درنا لو روتور دو مارشانديز. لو روتور دو مارشانديز درناه par inversement de l'écriture passée par la facture douane. إذا هادو لي فاكتور دوا، هاد لي زيكريتور اللي كانوا في لا فاكتور دوا كنجيو في لا فاكتور افوار كنقلبوهم في لو كا ديال لو روتور دو مارشانديز. داكور. غير هنا الفرق اللي كاين ما بين لو روتور دو مارشانديز ولا لا ريدكسيون كوميرسيال، الفرق اللي كاين هو في هاد لي كونت، في هاد لو كونت اللي استعملناه دابا ديال لي غابي روميز ريستور. اذا هنا الا كان عندي روتور دو مارشانديز هنا غادي نرجع ديك لا مارشانديز، غادي نقلب لو كونت فونت دو مارشانديز. ولكن حنا هنا ما عندناش ان روتور دو مارشانديز، وانما عندي اون ديمينيسيون دي فونت دو مارشانديز. لي فونت دو مارشانديز اللي كانوا تسجلوا في لو كريدي ب 16000 درهم، دابا غادي نجيب هاد لو كونت هذا غادي نقص من لي فونت حيتاش ما بقاتش هاد لونتربريز باعت 16000 درهم، ولكن ديمينوي دي ريدكسيون اللي عطات لو كليون تاعها. نفس الشيء في هاد لي كونت هادو. اذا شنو قلت عاد دابا اشا هادي سي ليكريتور يعني نورمال، achat de marchandises au débit, état de TVA récupérable sur charge au débit, le compte fournisseur au crédit. كاين دابا شنو غادي نديرو؟ كنديرو اون كونترباساسيون ديال هاد ليكريتور هادي كنقلبوها. غير هنا ما كنديرش لو كونت اشا دو مارشانديز، يعني باش نقلب لو كونت اشا دو مارشانديز ما غاديش نديرو لو كونت اشا دو مارشانديز في لو كريدي الا في حاله ما اذا كان غوتور دو مارشانديز. حنا هنا ماشي رجعنا لا مارشانديز، وانما نقصنا علينا من لي زاشا باش بديك لا ريدكسيون اللي خدينا من عند لو فورنيسور بهذا لو مونطون ديال 800 درهم.